طيب، كيف ترد على المنظمات الدولية التي تقول أن الجزائر تضيق على الحريات؟ شكون هاد المنظمات الدولية؟ هناك امنستي انترناشونال. امنستي انترناشونال، قلتها لك، انا جاوبتك tout à l'heure. امنستي انترناشونال ماذا بيا يقوموا القائمة على اغتيال شيرين ابو عقله، مش على خبرجيه نتاعهم هنا. قاموا بذلك ولكن اصطدموا بالرفض الاسرائيلي. ايوه، وانا جيتك سهل، انا تاني تصطدم بالرفض نتاعي، نفس الشيء ده هو. اذا الباقي الصحفيين هم بروحهم يقولوا لك في انتقادات تاع عمل الولات، فيه des vidéos، فيه انتقاد تاع الوزراء، فيه تحتمي بالاجنبي. روح الله يسألك، انا لما واحد محامي يمشي يدخل في بروكسل في المقر نتاع الحلف الاطلسي ويطلب المساعده، هذا الحركي اهون منه. لكن عندما تقول نريد ان نبني جزائر جديده. مرحبا بهم. الانتخابات، شوفي، اول مرة في تاريخ الجزائر ما توجديش ولا واحد، بالاخص من الناس اللي خسروا في الانتخابات، يقول كان فيه تزوير. بدينا ندخلوا في الصح. لكن تبنى جزائر جديدة بوجوه قديمة او ببعض الوجوه القديمه؟ بعض الوجوه القديمه، لا، ماهيش ملوثه. عمر شهادة الميلاد ولا حب الشباب ولا ما كان مقياس باش دير مسؤول ولا ما ديرش مسؤول. الشباب رانا نشوف في اوروبا، يعني شوفي ال Sénat تاع فرنسا ولا شوفي بايدن، شوفي الاخر، شوفي هذه، شوفي هذه. لا، يعني هذه كلها شعارات تطلق لخلق شكوك والكراهية عند الشباب تاعنا. الشباب تاعنا اليوم راه جاوبهم. الشباب خلاص سد ودنيه، ما سمع، ما بقاش يسمع لاي واحد ينتقد له بلاده. عارفوا باللعبه. عارفين باللي البلد اللي متحامين فيه كل ويتمنى له، يتمنى له، ما قدروش. بس هذا كما قال لك واحد، اللي يكرهك وما يقدر لكش يتمنى يشوف عليك من مشين بالاقل. هذا هو، رانا فيها. مثل شعبي جميل. نختم به هذا.